صباح الخير عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي مزيان؟ جمعه مباركه، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة والعافية باش ما تمنيتو يا ربي. مشيت هاد الصباح للخدمة نخدم وقلت يا ربي تعاوني باش نسالي ونمشي، حيت كنشدو كيعطيك واحد القدر ديال الخدمة كضربها وتمشي. يا ربي تعاوني نسالي ونمشي ندير الكسكسو لولادي، من عزيز عليهم الكسكسو، الا ما درتوش ليهم غيبقى فيا الحال، غادي يقولوا علاش حنا ما دارتش لينا ماما الكسكسو. وسربيت وزربت وجيت وانا درتو كيطيب، الحمد لله. بعدا كاينه خدمت بزاف، خدمت مزيان وغنعرفكم كتستاهلوا وغيبقى يدور في راسكم غتقولوا فاش خدمت مطيشه. غيبقى راسكم يدور غيقول لكم فاش خدمت هاد السيدة تشدت العطشوجات، خدمت مطيشه حيدنا ليها الورقة من التحت، يدي غسلت باقا الصفوريه ديال المطيشه في يدي. واش جريت، واش شحال جريت، لا اله الا الله. وساليتها في الوقت. عندي الحساسية ومع ملي خدمت فيها وفيها الدواء وداكشي وصافي بحال خنقاتني تنهضر ما نقدرش نهضر. وغنسالي الغدا ديال ولادي، غنسالي باش نمشي نجيبهم وبعدا يصيبوا الغدا قريب يوجد. ايوا كنتمنى لكم الخير نتوما ليكم ولوليداتكم. ايوا بارطاجيو هذا الفيديو.